بسم الله الرحمن الرحيم. في هذه الحصة إن شاء الله غادي نتكلموا على ريزومي ديال ار ال سي. إذا بالنسبة ل ار ال سي غادي ناخد واحد السيركوي غناخد فيها جينيراتور طونسيون ديالو هو او، وناخد هنا كوندونساتور، وغادي ندير لانتيغيبتور في البوزيسيون 1 هنا. إذا هاد السيركوي غتكون عندي ديال شارج ديال من ندير واحد الكوندونساتور. إذا ملي غنسالي من الشارج ديال الكوندونساتور غادي ندير ليه ديشارج، يعني غنجيب هاد الانتيغيبتور هكا ونجيبو لبوزيسيون 2، يعني بحال هادشي مبقاش عندي، غيولي عندي سي، غتولي عندي هنا بوبين عندها ال وعندها ار، وغتولي عندي هنا ار، دونك ار ال سي. دونك غادي تسمى سيركوي ياك ار ال سي. ار يعني فيها ريزيستونس، فيها بوبين وفيها كونديكتور وفيها كوندونساتور. كيفاش برونشين اون سيري. اذا السؤال المطروح الان، هاد كوندونساتور هو شارجي فرغناه في واحد البوبين، اذا كيفاش غادي يتفرغ عندي هاد الكوندونساتور في هاد البوبين؟ اذا كيفاش غيتفرغ عندي ثلاثه ديال الحالات. اذا الريجيم دامورتيسمون يعني نظام الخمود، نظام الذبذبات. اذا هنا عندي الريجيم الاول هو بيريوديك، الريجيم اللي هو بيريوديك. امتى ريجيم بيريوديك؟ الا ما كانش ار كبيره وما كانش ار صغيره. اش من سيركوي غتولي عندي ال سي. اذا الا كانت عندي سيركوي ال سي يعني سي ار توتال ايتيغال زيرو، يعني بقات عندي ال سي، كتسمى سيركوي ايديال، غنشوفها من بعد. اذا الا ما كانش عندي ريزيستونس، الا ما كانش ار توتال ايتيغال زيرو، اذا ار توتال يعني ار صغيره زائد ار كبيره، كنلقى واحد الريجيم كيتسمى ريجيم بيريوديك. وهذا الريجيم بيريوديك كيبقى يتعاود بنفس الكيفيه. هاد القيمه القصوى هي او، حيت اصلا انا شحنتو ب او، اذا ملي غيكون كاع مشارجي غيوصل ل او، ولا او ماكس ولا او سي ماكس، ويبقى غادي حتى ناقص او ولا ناقص او ماكس. اذا ريجيم بيريوديك كيبقى كيتعاود بين ديروتين من هنا حتى لهنا ولا من هنا حتى لهنا، هذا كنسميه البيريود بروبر تي زيرو. الان الا كانت عندي ار ولكن صغيره، فابل صغيره، كاينه ار ولكن صغيره، كنلقى واحد الريجيم اللي هو بسودو بيريوديك، نظام شبه دوري، بسودو بيريوديك. ما معنى بسودو بيريوديك؟ يعني ان داك البيريود ولا ان داك لومبليتيد كتبقى غاديه وكتناقص. علاش؟ حيت كاين عندي ريزيستونس، وهاد القيمه الاولى من كيبدا هي او ماكس، ولكن هادي ماشي ناقص او ماكس. علاش؟ حيت ماشي بيريوديك، ما كيبقاش يتعاود بنفس الكيفيه، اذا هادي ماشي صحيح. وبين ديروتين كنسميه ماشي البيريود بروبر، ولكن كنسميه شبه الدور، بسودو بيريود، هذا كيتسمى شبه الدور. في بعض التمارين كيقول لك بان تي كتساوي تي زيرو، غنشوفوا هذه من بعد. بقى عندي الريجيم الاخر اللي هو ابيريوديك، يعني ابيريوديك نظام لا دوري. نظام لا دوري امتى كيكون عندي؟ الا كانت عندي ار توتال كبيره بزاف. اش كيوقع لك الكوندونساتور؟ ما كيتفرغ مباشره، كيكون ريجيم ابيريوديك. الان غنتكلم على ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال يو سي، وكنتكلم على الدائره ار ال سي. دونك هنا عندي يو سي، عندي يو ال، عندي يو ار. اذا يو سي بلس يو ال بلس يو ار ايتيغال زيرو. علاش؟ حيت ما عنديش مولد، عندي سي عندي ال وعندي ار. اذا هذا المولد الدور ديالو قلنا سالف الاول انه شارجا ليا الكوندونساتور. دونك حنا بغينا ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال يو سي. اذا يو سي نخليها، يو ال غنعوضها ب ار صغيره في اي بلس ال كبيره دي دو اي على دي دو تي، يو ار غنعوضها ب ار كبيره في اي تيغال زيرو. يعني تولي عندي هنا يو سي، غادي نعمل ار صغيره ار كبيره غنسميها ار توتال في اي بلس ال دي دو اي على دي دو تي، الكل يساوي صفر. وكنا كنعرفوا بان اي كتساوي سي دي دو يو سي على دي دو تي، غنعوض. اذا يو سي بلس ار توتال اي، شنو هي اي؟ هي سي
دي دو يو سي على دي دو تي بلوس ال شنو هي اي؟ هي سي دي دو يو سي على دي دو تي. نخرج سي هي الاولى هنا وتولي عندي دي على دي دو تي ديال اش؟ ديال الديريفي ديال يو سي. اذا تولي هنا او كاري او كاري هنا يو سي. اذا العلاقه اللي خدمت بها هي الكل قلنا يساوي ماذا؟ يساوي صفر. قلنا بان اي شناها في ار سي كتساوي سي دي دو يو سي على دي دو تي. هذيك تسمى ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال يو سي في السيركوي ار ال سي. هذه غنحتاجوها من بعد. عقلوا لها هذه ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال يو سي. يقدر بعض المرات يطلب منك ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال كيو. سهله حتى هي. غنبدا ب يو سي بلس يو ال بلس يو ار est égal 0. يو سي غنعوضها في هذه الحاله هي كيو على سي. يو ال هي ار صغيره في اي بلس ال دي دو اي على دي دو تي بلس ار كبيره في اي est égal 0. اذا هذه غتبقى كيو على سي. كيو على سي هنا غنعمل ار صغيره مع ار كبيره هي ار توتال اي هي الديريفي دو كي بلس ال دي على دي دو تي ديال اي. وشنو هي؟ هي الديريفي ديال كي. اذا تولي الديريفي مع الديريفي ديرو او كاري ديال كي الكل يساوي صفر. اذا هادو ليكواسيون ديفيرونسيال اللي كاينين لحد الساعه جوج اون فونكسيون ديال يو سي اون فونكسيون ديال كي. ممكن بعض المرات يقول لك ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال اي. دائما الا كان عندي كوندونساتور بغاو ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال لانتونسيتي ديال الكورون كندخل ديريفي على كلشي. اذا قلنا يو سي بلس يو ال بلس يو ار اتيغال 0. اذا غتولي عندي هنا يو سي يو ال هي ال ديريفي دو اي بالنسبه للزمن و ار مع هاد ار اللي كاينه هنا قلنا تولي ار توتال في اي الكل يساوي صفر. غندخلو الديريفي غتولي عندي الديريفي ديال يو سي بالنسبه للزمن. دخلنا الديريفي على كلشي ال غتخرج الديريفي مع الديريفي غتولي الديريفي او كار ديال اي بلس ار توتال تاعها تخرج الديريفي ديال اي الكل يساوي ماذا؟ يساوي صفر. وانا كنعرف بان العلاقه اللي لقينا قبل لقينا بان اي كتساوي سي دي دو يو سي على دي دو تي. اذا الديريفي ديال يو سي بالنسبه للزمن هو يو على سي. هو هذا اللي كاين هنا. اذا هذه شنو هي؟ هي يو على سي. اذا هذه هي يو على سي. وما تبقى غنعوضو عادي ال ديريفي او كار. اذا انا عوضت يو على سي. هذه ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال اي. الا بغاو ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال يو ار غنعوض يو ار هي ار في اي. اذا اي شنو هي؟ هي يو ار على ار. ارجع للتعبير فيما لقيت اي نعوضها ب يو ار على ار. دابا الان غنشوفوا السيركوي ال سي يعني فيها كوندونساتور وفيها بوبين وبوبين ار ديالها ايتيغال 0. اذا ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال يو سي سهله. اذا غادي ندير يو سي بلس يو ال ايتيغال 0. ما عنديش هنا ريزيستونس. يو سي غتبقى كما هي يو سي بلس ال ديريفي دو اي على دي دو تي ايتيغال 0. حيت قلنا ار ما كايناش. اذا غتبقى عندي يو سي وغنعوض اي بالسي دي دو يو سي على دي دو تي غتولي هي ال سي غتخرج ديريفي او كاري ديال يو سي بالنسبه للزمن او كاري الكل يساوي صفر. بنفس الطريقه غادي نلقى ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال كي اون فونكسيون ديال اي اون فونكسيون ديال يو ار. اذا كما قلت بنفس الطريقه غنلقى ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال كي ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال اي غادي ندخل ديريفي على كل شيء. ومن غنلقى ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال اي غنلقى ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون ديال يو ار. اشنو الفرق اللي كاين؟ قلنا ار توتال ايتيغال 0 يعني نفس ليكواسيون ديفيرونسيال اللي لقينا بالنسبه لار ال سي غير هنا ار توتال اللي هي ار صغيره زائد ار كبيره ايتيغال 0 حيت عندي سيركوي ايديال. اذا الان غادي نمر لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال بالنسبه للسيركوي ال سي ايديال. اذا الى لاحظنا بان ليكواسيون ديفيرونسيال اللي لقيناها ديما فيها ديريفي الثاني. اذا فيها ديريفي الثاني. اذا كان فيها الديريفي الثاني لا سوليسيون ديالها يكون عباره عن فونكسيون سينيسويدال يكون داله جايبيه. لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال
يكتب على الشكل التالي: يو سي دو تي يقال اي ماكس كوس ديال دو بي على تي زيرو تي زائد في. اشنو المطلوب مني انا؟ نعرف كل واحد شنو كيعني، بحيث اي ماكس هو طونسيون ماكسيمال. اذا قلنا ولا كانت عندي سيركوي ال سي غنلقى واحد الريجيم اللي هو بيريوديك. هاد القيمه القصوى كنسميها يو ماكس، وهاد القيمه اللي كاينه هنا كتسمى موا يو ماكس. تي زيرو هو البيريود، بيريود بروبر هو بين ذروتين، مثلا اللي خديت من هنا حتى لهنا بين نقطتين متشابهتين. في لينيتي ديالو بالراديان كيتسمى لا فاز تي ايكال زيرو. خاصني نعرف نحدد يو ماكس مبيانيا اولا من خلال المعطيات ديال التمرين. يعني قلنا يو ماكس غالبا كتكون هي او، تي زيرو كنحددها من الغراف، وفي كنحددها تي ايكال زيرو. اذا السؤال الاول ليكسبريسيون ديال تي زيرو في الامتحان الوطني يقولك مونطري كو ان تي زيرو ايكال 2 بي راسين ديال ال سي. اذا الا بغيت نبين هاد ليكسبريسيون هذا خصنا نرجع ليكواسيون ديفيرونسيال اللي لقيناها في السيركوي ال سي. هادي هي ليكواسيون ديفيرونسيال، وغناخد هاد لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ونعوضو. لكن قبل ما نعوض عندي هنا يو سي وهنا عندي الديريفي الثاني ديال يو سي. شنو غادي ندير؟ غادي نلقى ديريفي او كاري، الديريفي الاول ديال يو سي بالنسبه للزمن، المشتقه ديال هذا، المشتقه ديال كوس هي ناقص سين. اذا ناقص يو ماكس سينيس ديال 2 بي على تي زيرو تي بلس في، وكنخرج هذا العدد هذا اللي مضروب في الزمن اللي هو 2 بي على تي صفر. هذا الديريفي الاول. ديريفي او كار يعني الديريفي ديال هاد الديريفي، الديريفي او سي 2 ديال يو سي. مشتقه ديال السين هي الكوس، اذا غتبقى عندي هنا موان، غتبقى موان، وغنخرج ثاني 2 بي على تي زيرو غتولي 4 بي او كاري على تي زيرو او كاري. يو ماكس في بلاصه سين غتولي كوس ديال 2 بي تي زيرو تي بلس في. اذا هذا الديريفي الاول وهذا الديريفي الثاني. اشنو كنلاحظ مزيان بالنسبه للديريفي الثاني هو اللي كيهمني. الديريفي الثاني كيساوي هذا العدد اللي هو ناقص 4 بي او كاري على تي زيرو مضروب في هذا العدد، وهذا العدد شنو هو؟ هو لا سوليسيون اللي عندي هنا، هو لا سوليسيون اللي لقيت قبل، هو يو ماكس كوس ديال 2 بي تي زائد. اذا اش غتولي تساوي عندي هذاك التلخيص ديالها؟ هي ناقص 4 بي او كاري تي زيرو او كاري فاش في يو سي ولا يو سي دو تي. اذا غنرجع نعوض في ليكواسيون ديفيرونسيال. لقينا بان يو سي بلس ال سي في ديريفي او كاري، والديريفي او كاري لقينا هو ناقص 4 بي او كاري على تي زيرو او كاري فاش في يو سي. الكل يساوي ماذا؟ يساوي صفر. وبالتالي اش غيولي عندي هنا؟ يو سي غنعمل بها، يبقى هنا واحد، وهنا غادي ننشر ونعمل في يو سي. الى نشرت غتولي عندي ناقص ال سي مضروبه في 4 بي او كاري على تي زيرو او كاري. الكل يساوي ماذا؟ يساوي صفر. دونك يو سي ماشي ديما كيساوي صفر، يقدر يكون يساوي صفر الا كان عندي ديشارج، ولكن انا عندي سينيسويدال بحال هكا، يعني ماشي ديما كيساوي صفر، كيساوي صفر هنا وهنا وهنا ولكن ماشي ديما. اذا هذا اللي كيساوي صفر، باش يكون هذا ديما كيساوي صفر يعني الوسطاني اللي خاصو يكون يساوي صفر. وبالتالي شنو غنلقى بان واحد ناقص ال سي 4 بي او كاري على تي زيرو او كاري اتيغال زيرو. ولا بقيت كنبسط غنلقى بان تي زيرو اتيغال 2 بي راسين ديال ال سي. هذا هو ليكسبرسيون ديال البيريود. الان غنتكلم على ديتيرميناسيون ديال في. اذا ديتيرميناسيون ديال في قلنا كنحددها ا تي ايكال زيرو. اذا هنا عندنا الحل يو سي كتساوي اي ماكس كوسينيس ديال 2 بي تي على تي زيرو زائد في ا تي ايكال زيرو، يعني كنخدمو ا تي ايكال زيرو. وبالتالي غيولي عندي هنا يو سي اش من يو سي عند تي ايكال زيرو كتساوي اي ماكس الكوس ديال في، الكوس ديال في علاش؟ حيت عوضت هنا تي بزيرو.
اذا هذه هي العلاقه اللي كنخدم بها. اذا باش نحدد فيه كاين عده حالات. الحاله الاولى يعطوك هذا المنحنى مرسوم، انت شنو غادي دير؟ غادي تشوف عند اللحظه تي تساوي صفر من بادي المنحنى، هذا هو تي تساوي صفر، شحال كيساوي اس عند صفر؟ كيساوي هاد القيمه وهاد القيمه شنو قلنا هي اي ماكس. دونك غنرجع لهاد التعبير هذا، هاد اس عند اللحظه تي تساوي زيرو غنعوضو باش باي ماكس تيغال اي ماكس الكوس ديال في. دونك الكوس ديال في غيكون يساوي اي ماكس على اي ماكس هي واحد. دونك الا درت الكوس موان زان ديال واحد غنلقاه هو صفر، يعني في كتساوي الكوس موان زان ديال صفر، يعني في اتيغال زيرو. الحالة الثانية كجوج، المنحنى هاد المرة بادي من الصفر، يعني نرجع لهاد العلاقة هادي. قلنا يو سي عند اللحظة تي تساوي زيرو، يو سي عند اللحظة تي تساوي زيرو هنا كانت هي اي ماكس، ولكن هنا عند الزيرو شحال كيساوي يو سي؟ كيساوي صفر، حيت بادي من الصفر، كيساوي اي ماكس الكوس ديال في، وبالتالي الكوس تاع في غيكون يساوي صفر على اي ماكس، صفر على اي ماكس هو صفر. دونك الا بغيت في غندير الكوس موان زاد ديال زيرو غنلقى بليس او موان بي سيغ دو، يعني كيساوي 90 ولا ناقص 90. دابا الاشكال اشنو غنحدد؟ واش غنحدد بلوس؟ اشنو غنختار عفوا؟ واش غنختار بلوس ولا غنختار موان؟ اذا واش غنختار البلوس ولا غنختار موان؟ اذا ا تي ايكال زيرو، عندي المنحنى لا كورب اذا فونكسيون كرواسونت دالة تزايدية. دونك الا كان دالة تزايدية الديريفي ديالو الديريفي ديال او سي على الديريفي ديال تي عند تي ايكال زيرو غيكون اكبر من صفر، اذا هو دالة تزايدية وبالتالي المشتقة ديالو غتكون اكبر من صفر. نمشي نحسبو حنا المشتقة عند صفر. اشنو قلنا حنا؟ قلنا عندي او سي ايكال او ماكس، العلاقة اللي كنخدم بها كوس تاع في، المشتقة ديال هادي مشتقة ديال او سي، مشتقة ديال الكوس هي موان اي ماكس سين ديال في. اذا قلنا هذيك خاصها تكون كبر من صفر، خاصها تكون كبر من صفر. اذا هنا شكون المجهول في هاد الديريفي هذا؟ المجهول فيه هو في. الا حسب في غادي نحدد واش غتكون كبر من صفر ولا تكون صغر من صفر. الا كانت عندي في هي بي سيغ دو، ولا كانت عندي في هي موان بي سيغ دو. دابا غنعوض بالحالتين، وحده غتخرج هي موجبه وحده غتخرج هي سالبه. هنا غناخذ الموجبه حيت الفونكسيون عندي كرواسونت. اذا الا كانت عندي في هي بي سيغ دو غادي نرجع ديريفي دو يو سي على الديريفي دو تي غتكون تساوي موان يو ماكس سينيس تاع بي سيغ دو، والسينيس ديال بي سيغ دو هو واحد. اذا غتولي عندي واحد في موان اي ماكس، اي ماكس موجب، اذا غتبقى هنا موان تكون هذه اصغر من صفر. وفي حالة الا عوضنا بموان بي سيغ دو غتولي عندي الديريفي ديال او سي بالنسبة للزمن هي موان اي ماكس سينيس ديال موان بي سيغ دو، وموان بي سيغ دو السينيس ديال ناقص 90 هو ناقص واحد، وبالتالي غتعطيني ناقص سينيس تاع ناقص 90 هو ناقص واحد، ناقص مع ناقص غتعطيني زائد اكبر من صفر. اذا واش غنختار اللي صغر من صفر ولا اكبر من صفر؟ غنختار اللي كبر من صفر حيت انا في الاول عرفت انها اكبر من صفر. دونك غتكون عندي في هي موان بي سيغ دو، وهذه ماشي صحيح. اذا الا كان المنحنى طالع غتكون ديريفي كبر من صفر، كان المنحنى نازل غتكون ديريفي صغر من صفر، وغناخذ العكس غناخذ بي سيغ دو. الان غنتكلم على الترانسفير دينيرجي. السيركولي عندي فيها بوبين وعندي فيها كوندونساتور. اذا هذا الكوندونساتور كنشارجيه وكنفرغو كندير ليه ديشارج في واحد البوبين، وهذيك البوبين كتخزن لي واحد الانرجي وكترجع ليا الكوندونساتور. دونك عندي واحد ترانسفير دينيرجي اونتر الكوندونساتور والبوبين. هذيك الانرجي كنسميها الانرجي توتال. الانرجي توتال هي الانرجي الكتريك اللي كاينه في البوبين زائد الانرجي ماغنيتيك الانرجي الكتريك اللي في الكوندونساتور زائد الانرجي ماغنيتيك اللي كاينه في البوبين. الانرجي الكتريك اللي كاينه في الكوندونساتور هي 1 على 2 سي او سي او كاري،
ولينيرجي مانيتيك اللي كاينه في البوبين هي 1/2 ال او كاري. دابا هنا غيقول لك مونطري كو ان او توتال كونستونت، يعني عندي كونسيرفاسيون دو لينيرجي، عندي انحفاظ ديال الطاقه الكليه. يقول لك بين ليا بان لينيرجي توتال ما كتزاد ما كتنقص، يعني كتبقى عندي كونسيرفاسيون ديال لينيرجي. الحاله الاولى الا قال لي بين انها توتال، يكفي نبين لي ان الديريفي الا كانت هي كونستونت، الا كانت لينيرجي توتال كونستونت عدد درت لها المشتقه لقاك تساوي صفر، اذا يكفي نبين ان الديريفي تيغال زيرو. دونك الديريفي ديال او توتال على الديريفي دو تي تيغال هي الديريفي على الديريفي دو تي ديال او توتال. اذا عوض او توتال بالتعبير ديالها اللي عندي هنا. الان غادي نبدا ندير المشتقه. هنا عندي كندير المشتقه ديال هذا المتغير، هذا بحال قلت عندي فونكسيون او كاري، الديريفي ديال فونكسيون او كاري هو جوج اف بريم، عندي هنا او كاري، اذا الديريفي ديال اي سي او كاري هو جوج يو سي في الديريفي ديال يو سي، اذا تولي عندي 1/2، غنزل جوج ديال الديريفي مضروبه في السي، هادي كونستونت. شنو الديريفي ديال يو سي او كاري؟ قلنا هي جوج يو سي في الديريفي ديال يو سي بلوس 1/2 ال غتبقى المشتقه ديال اي او كاري هي جوج اي بريم هي الديريفي ديال اي بالنسبه لي الزمن. اذا جوج مشات مع جوج غتبقى عندي سي، غتبقى عندي يو سي، سي غنجيبها هنا ديريفي دو يو سي على الديريفي دو تي، وغتبقى عندي هنا بلوس 1/2 جوج مشات مع جوج، يبقى عندي هنا ال اي في الديريفي دو اي بالنسبه لي الزمن. دونك غادي نكمل. سي ديريفي ديال يو سي قلنا هي اي، دونك غتولي عندي اي فاش في يو سي بلوس ال اي ديريفي دو اي بالنسبه لي الزمن. اشنو غندير الان؟ غادي نعمل ب اي، اذا عملت ب اي اذا تولي عندي اي هي يو سي زائد ال دي دو اي على دي دو تي. وشنو هي ال دي دو اي على دي دو تي؟ هذا راه هو يو ال، حيت انا خدام في ريجيم بيريوديك، يعني ما كاينش عندي ريزيستونس، او ترى تولي عندي هنا هي اي عامل لي يو سي زائد يو ال اذا هنا مشينا ليكواسيون ديفيرونسيال. فاش بدينا في ليكواسيون ديفيرونسيال في السيركو ال سي درنا باش درنا يو سي زائد يو ال تيكال زيرو، اذا هادي شحال كتساوي؟ زيرو. اذا اي في زيرو غتعطيني زيرو، دونك ديريفي اي تيكال زيرو، يعني التوتال كتكون كونستونت، وبالتالي تكون عندي كونسيرفاسيون ديال لينيرجي توتال. اذا بينا بان لينيرجي توتال كونستونت في سيركو ال سي، درنا الديريفي ديال لينيرجي توتال لقيناها كتساوي زيرو. الان عندي حاله ثانيه، الحاله الثانيه كيقول لك مونطري كو بعض المرات ان لينيرجي توتال كتساوي 1/2 سي يو ماكس او كاري، اذا 1/2 كونستونت، سي كونستونت، يو ماكس كونستونت، اذا هادشي كامل ايتيكال كونستونت. دونك انا شنو عندي او توتال كتساوي 1/2 سي يو سي او كاري بلس 1/2 ال اي او كاري. اذا هما غيكونوا عاطين الحل. عندي يو سي هي يو ماكس الكوسينيس ديال 2 بي تي 0 تي زائد في، وعندي اي باش نعوضها هنا هي سي دي دو يو سي على دي دو تي، دونك اي غتكون هي سي ها هي في المشتقه ديال هادي. المشتقه ديال هادي كامله قلنا هي ناقصه، هي ناقص خرجناها، المشتقه ديال كوسي ناقص سي، وكنخرج 2 بي على تي 0 هي هادي يو ماكس سينيس ديال هادشي كامل. دونك اشنو المطلوب مني هو ندير التعويض فقط، غادي نعوض مباشره. تولي عندي او توتال كتساوي، اذا شنو درت؟ عوضت هنا يو سي بالاكسبرسيون ديالها، ولكن هنا عندي او كاري، وعوضت اي بالاكسبرسيون ديالها، هنا عندي او كاري، وهنا كاين عندي واحد الموال، وهنا عندي او سي 2، وهذا اللي خليت الاقواس هنا هما 2 بي على هو هذا العدد كيبقى يتعاود 2 بي على تي 0 في تي زائد في. انا شنو غادي ندير؟ نخلي هذه كما هي، تولي عندي هي 1/2 سي يو ماكس او كاري كوس او كاري بلس 1/2 ال، هنا غندخل عليهم او كاري تولي 4 بي او كاري على تي 0 او كاري ناقص مشات مع او كاري سي او كاري يو ماكس او كاري سينيس او كاري ديال داكشي اللي بين قوسين.
هنا عندي او كاري. الا مشينا ليكسبريسيون ديال تي زيرو اللي لقينا قبل وقلبنا على 4 بي او كاري على تي زيرو غنلقاها كتساوي 1 على ال سي. اذا هذيك تساوي 1 على ال سي، وبالتالي غنرجع نعوض غتولي عندي 1 على 2 سي يو ماكس او كاري الكوس او كاري 1 على 2 ال. هادي شنو هو؟ 1 على ال سي مضروبه فاش؟ في سي او كاري مضروبه فاش؟ في اي ماكس او كاري مضروبه فاش؟ في السينيس او كاري ديال داكشي اللي بين قوسين. اذا هنا غادي نختزل، هنا عندي او كاري هنا عندي سي، مشات عندي ال مع ال غتبقى عندي 1 على 2 سي اي ماكس او كاري الكوس او كاري بلس قلنا ال مشات مع ال بقات عندي 1 على 2 والسي مشات مع السي غتبقى السي وحده هنا سي يو ماكس او كاري سينيس او كاري. غنعمل بهذا عندي 1 على 2 سي 1 على 2 سي يو ماكس 1 على 2 سي اي ماكس 1 على 2 سي اي ماكس. غنعمل به 1 على 2 سي يو ماكس او كاري عامل الكوس او كاري زائد سين او كاري. الكوس او كاري زائد سين او كاري هو واحد، وبالتالي غيبقى عندي 1 على 2 سي يو ماكس او كاري ايتيغال كونستونت. وبالتالي لقينا بان لينيرجي توتال كونسيرف. الان غادي نتكلم على دياغرام دينيرجي. اذا قلنا في الاول خديت واحد الكوندونساتور اللي هو شارجي ودرنا ليه ديشارج في واحد البوبين، دونك ا تي ايغال زيرو الانرجي اللي غتكون في الكوندونساتور غتكون ماكس. هذا الكوندونساتور غادي يبدا يتفرغ في الواشيه او يتفرغ حتى يولي فارغ. ملي غيولي فارغ ديك الانرجي كامله غتحول للبوبين، وبالتالي البوبين الانرجي ديالها غتكون باديه من الصفر ومتعاكسه مع الكوندونساتور. ملي كيولي هذاك فيد البوبين كيولي عنده واحد الانرجي توتال كتعاود ثاني ترجعها المكثف، وهكذا كنلقى هذا هو الدياغرام دينيرجي. دياغرام دينيرجي فيه يو سي، فيه لينيرجي مانيتيك وفيه لينيرجي الكتريك. شنو كنلاحظ بانه داكشي اللي نقص من لينيرجي الكتريك كيزاد في لينيرجي مانيتيك، ولكن لا سوم ديالهم كيبقى كونستونت. هاد لا سوم ديالهم هو لينيرجي توتال، هذا هو لينيرجي توتال. هذا اللي كيبدا من هنا هو لينيرجي الكتريك، حيت عندي كوندونساتور شارجي اتيغال زيرو، وهذا اللي كيبدا من هنا هو لينيرجي مانيتيك. اذا شنو كنلاحظ؟ عندي شارج ديشارج شارج ديشارج. غندير واحد المقارنه بين دياغرام دينيرجي وبين يو سي اون فونكسيون ديال تي. اذا بالنسبه للدياغرام دينيرجي دائما كيكون موجب، حيت الانرجي فيها او كاري 1 على 2 سي يو سي او كاري، واخا كاع يكون عندي يو سي سالب او كاري كيولي موجب. بالنسبه ليو سي هو هذا كيقدر يكون موجب كيقدر يكون سالب بيريوديك. اذا الا خديت من هنا حتى لهنا هذا هو البيريود. خلال هذا البيريود شحال عندي من شارج؟ عندي هنا من هنا حتى لهنا ديشارج، ومن هنا حتى لهنا شارج. باش كنعرف الشارج ولا ديشارج شحال كانت هنا مثلا 5 هنا شحال 0 هنا ناقص 5. كنشوف لا فالور ابسولي ديال يو سي القيمه المطلقه، ما كنشوفش الناقص. لا فالور ابسولي ديال يو سي الا كانت كتزاد راه الشارج، كان كتنقص راه ديشارج. هنا شحال عندي 5 ل 0، اذا كتناقص ديشارج. هنا شحال عندي 0 ناقص 5، هاد الناقص ما كنشوفهاش، اذا 0 ل 5 كتزاد. اذا الشارج هنا من 5 ل 0 ديشارج، وهنا من 0 ل 5 شارج. اذا شحال عندي من شارج؟ عندي الشارج الاول هو هذا، وعندي الشارج الثاني هو هذا. وشحال عندي من ديشارج؟ عندي جوج. اذا خلال واحد البيريود كيوقع عندي الشارج جوج مرات والديشارج جوج مرات. الا بغيت نحدد البيريود هنا، اذا هاد الكوندونساتور من هنا اش كيوقع ليه؟ ديشارج، ومن هنا اش كيوقع ليه؟ الشارج. اذا من هنا حتى لهنا ماشي البيريود، خدوا معايا البال، من هنا هنا هذا كيتسمى نص ديال البيريود، حيت البيريود فيه الشارج جوج مرات والديشارج جوج مرات. اذا من عندي الشارج ديشارج، اذا هاد المده الزمنيه راه غير نص
ديال تي زيرو، النص ديال تي زيرو. ملحوظة ثانية، إلا كانت لينيرجي إلكتريك ماكس راك تكون عندي لينيرجي مانيتيك إتيكال زيرو. هنا لينيرجي إلكتريك كيف دايرة؟ ماكس مانيتيك زيرو. لينيرجي إلكتريك كيف دايرة؟ ماكس لينيرجي مانيتيك زيرو. العكس، إلا كانت لينيرجي مانيتيك ماكس لينيرجي إلكتريك تساوي زيرو. إذا إلا كانت لينيرجي إلكتريك ماكس لينيرجي مانيتيك غتكون تساوي زيرو، وبالتالي لينيرجي توتال غتكون تساوي هي لينيرجي إلكتريك ماكس. ولينيرجي إلكتريك ماكس هي 1/2 سي يو ماكس ولا يو سي ماكس أو كار. ولا كانت عندي لينيرجي مانيتيك ماكس غتكون لينيرجي إلكتريك إتيكال زيرو، وبالتالي لينيرجي توتال غتكون عندي هي لينيرجي مانيتيك ماكس هي 1/2 ال يو ماكس أو كار. دابا غنشوفو لينيرجي في سيركو ار ال سي. غيقولك في سيركو ار ال سي مونطخي ان ديريفي ديال لينيرجي توتال كيساوي ناقص ار ايكيفالون في او كاري. اذا ار ايكيفالون، حيت هنا خدمت بار صغيره زاد ار كبيره. الا هما خدموا بار صغيره غتكون ار صغيره، خدموا بار كبيره غتكون ار كبيره، خدموا بهم جوج غندير ار ايكيفالون. اذا موان اذا غتكون هذه اصغر من صفر، يعني غيقولك بين لي بان لينيرجي توتال ماشي كونستونط، غادي وكتناقص. علاش؟ حيت كاينه ريزيستونس، وهاد الريزيستونس شنو كدير؟ كديسيبيلي لينيرجي باغ اف جول. اذا هذيك الريزيستونس هي المسؤوله عن ضياع لينيرجي باغ اف جول. اذا هنا لقينا ليكواسيون ديفيرونسيال في السيركو ار ال سي هي هادي، ولقينا بان الديريفي بالنسبه للزمان ديال لينيرجي توتال يكتب على هذا الشكل. غادي نبقى ندير المشتقه. اذا غادي ندير المشتقه بحال ار سي، المشتقه ديال هادي جوج مشات مع جوج غتبقى ال اي في الديريفي دو اي. حيت قلنا هادي فونكسيون، المشتقه ديال هادي هي جوج اي في اي بريم، جوج مشات مع جوج غتبقى هنا سي يو سي في الديريفي ديال يو سي بالنسبه للزمن. اذا غتولي عندي هنا هي ال اي ديريفي دو اي بالنسبه للزمن بلس سي في الديريفي ديال يو سي غتبقى هنا يو سي، سي الديريفي ديال يو سي هي اي. شنو غندير الان؟ اذا تساوي غادي نعمل بواحد اي، غتبقى عندي ال ديريفي ديال اي بالنسبه للزمان بلس يو سي. اذا هاد اي غنعوضها. شنو هي اي؟ اذا هاد اي غتبقى خارجه حيت هما باغيين هما اي او كاري، هي ال. وشنو هي اي؟ هي سي دي دو يو سي على دي دو تي. نخرج سي وتولي عندي ديريفي دو او كاري ديال يو سي بالنسبه للزمان بلس يو سي. هاد التعبير اللي لقيت بين قوسين دركا غنمشي نقلب عليه في ليكواسيون ديفيرونسيال. فين كاين هاد